عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وكرمه بالعلوم والحكم، والصلاة والسلام على النبي الذي جعل العلماء أفضل الأمم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله بطريقا إلى الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فيا صاحب الفضيلة رئيس هذه الحفلة والمباركة ومدير الحفلة وإخوان المستمعين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، أرحب بكم ترحيبا حارا. فإني كنت أمامكم لألقي خطبة مختصرة حول أهمية تعليم المدرسة مستعينا بالله وهو ولي التوفيق. أيها الزملاء، فالعلم في اللغة الإدراك والمعرفة، وهو نور يلقيه الله في القلب من يحبه، وهو ملكة يميز بها الإنسان بين الحق والباطل والخير والشر والحلال والحرام، ويهتدي بها إلى صراط مستقيم. وفضل آدم السلام الملائكة بواسطة هذا العلم. أحبابي الكرام، إن العلم علمان: علوم دينية وعلوم دنيوية. فالعلوم الدينية هي العلوم المتعلقة بالدين كعلوم القرآن والحديث والفقه والعقائد وغير ذلك. وأما العلوم الدنيوية هي العلوم المتعلقة بشؤون الدنيا كعلم الطب والهندسة والسياسة وغير ذلك. والعلم بكل فروعه وأصنافه واجب على الأمة. أيها المستمعون، اهتم الإسلام بطلب العلم اهتماما بالغا، ولا تدل آيات من القرآن والأحاديث على أهمية تعليم المدرسة دلالة واضحة، كما جاء في فرقان الحميد: قل هل يستوي الذين لا يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلمين. وقال أيضا: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله بطريق إلى الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رضينا بقسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهل مال، فإن المال يفني عن قريب. فهذه الآيات الكريمة والأحاديث الشريفة وعقل الصحابة دلة على أهمية تعليم المدرسة. فالإنسان يعرف ربه بالعلم، ويعرف الإسلام بالعلم، وأيضا يرزق الدنيا بالعلم. فعلينا أيها الكرام أن نطلب العلم بكل فروعه وأصنافه، ونعمل به عاملا كاملا كي نحصل على مرضات الله ونعيش عيشة طيبة. هذا ما أحببت أن ألقي بعض الكلمات، وفي الختام أرجو من فضيلتكم الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.